السلام عليكم، سلام ومرحبا في قناة ماتسيب إليميتي. المرجو الاشتراك البارطاج. اليوم نقدم لكم الإطار المرجعي الخاص بمادة رياضيات الامتحان الوطني دورة 2020 شعبة علوم رياضية أو بي. هذا الإطار الذي سيصدر في الساعات القادمة. مازال خاص غير أمور رسمية وإمضاءات وأمور شكلية. المهم نبداو على بركة الله. كما كتشوفوا معنا هنا كاينه بروميي دومين برينسيبال اوبليغاتوار. في هذا الامتحان يكون عندكم يعني تمارين يعني اوبليغاتوار اجباريه، ويكون عندكم تمارين اختياريه على حسب كاين اللي داروا دي شابيتر وكاين اللي ما داروش. المهم البروميي دومين ديال لاناليز اوبليغاتوار، تو لي كومبيتونس سيتي دون سو دومين سون اوبليغاتوار دو ليكزام ناسيونال دي بكالوريات 2020. البروميي دومين ديال لي سويت دونك فيه 5 ديال لي زاكس. Utiliser les suites géométriques, arithmétiques dans l'étude des suites récurrentes, utiliser les limites des suites de référence, étudier la limite composée d'une suite d'une fonction continue ou les suites liées d'une fonction. donc راه اللي قرا الديتاي غنخلي الرابط ديال هاد الاطار المرجعي راه يكون في الديسكريبسيون. و 5e axe في لي سويت هنا سطروا عليها مزيان. utiliser les suites pour résoudre des problèmes variés ici de différents domaines. هنا يقدر يكون الدومين ديال ليكونومي، داكشي ديال الارباح والابناق كي فاري سو فورم ديال سويت جيومتريك، ولا يقدر يعطيوكم نيت هادشي ديال كورونا، هادشي اللي واقع ديال كورونا راه الا خديتو داك ار 0 دونك راه سو فاري سو فورم ديال سويت جيومتريك. هنا جيستيم تقدر تكون شي حاجه في الاتجاه هذا. المهم دوزيام سو دومين هما لي ليميت والكونتينيتي، كاع داكشي اللي كتعرفوا على الكونتينيتي ديال دي فونكسيون، لي فونكسيون كومبوزي، ابري لي مارج ديال لي زانترفال، تيوريم ديال لي فالور انترميديير، الميثود ديال الديكوتومي التفرع الثنائي هذه مهمه ردوا لها البال، ديتيرمين دو لا فونكسيون ريسيبروك، واخيرا ابليكي لو تيوريم دو فونكسيون réciproque. Troisième sous-domaine de dérivation étude de fonction كتبدا بديريفي ديريفابيليتي البروبريتي ديال ديريفابيليتي لي اوبيراسيون، من بعد لابليكاسيون ديال داكشي على المونوتوني ديال فونكسيون، ديتيرمين ديال لو سين ديال فونكسيون. هنا ديروا اتونسيون لو سين ديال لو فونكسيون سوا من طابلو دو فارياسيون سوا من ريبريزونطاسيون غرافيك. دار يعطيكم دونك خصو يكون عندك هاد لي كومبيتونس كاملين. utiliser la dérivée première et la dérivée seconde pour étudier une fonction numérique ou prouver certaines inégalités, la tangente. Étudier la dérivabilité, déterminer la dérivée de la fonction réciproque, etc. Utiliser les formules de dérivation pour déterminer le primitive. Ou maîtriser le calcul sur logarithme ou les équations, une équation système logarithmique, quand j'ai exercice indépendant en fait chez ADA. De même pour logarithme de base A ou de même pour l'exponentielle à base donnée. Tu vas voir résoudre المعادلات متراجحات نظمات. Utiliser les limites de base soit بالنسبة للوغ ولا l'exponentielle ولا même les puissances. Étudier des fonctions ou des fonctions composées parmi les fonctions figurant au programme et les représenter graphiquement. Voilà le problème fonction qu'est-ce qu'on composé, soit logarithme composé avec les polynômes ou l'expansion avec les polynômes, etc. راك عارف من سي دو اف، من دي دو اف حتى سي دو اف وانت غادي داكشي فهمتي. دومين ديفينيسيون كونتينيتي، لي مود سيميتري، البيريوديسيتي، المونوتوني، البرونش انفيني، التانجونت، الكونكافيتي، بوين دانفليكسيون، ايتيد دو فونكسيون صافي. من بعد عندك تيوريم دو رول، تيوريم دي زيكرواسمون فيني تعرفهم وتابليكيهم في لو كا ديال لي سويت وي. واخيرا عندك في الاناليز هنا عندك قبل الاخير عندك لي زيكواسيون ديفيرونسيال ديال البروميي والدوزيام دوغري، il faut bien les maîtriser. بالنسبه للكاتريام سو دومين هو الكالكيل انتيغرال. utiliser les techniques de calcul intégral pour calculer intégral des fonctions. راك عارفوا لي تكنيك سوا البريميتيف سوا الانتيغراسيون باغ بارتي. من بعد تابليكي داكشي بو كالكيل سوا لير سوا الفوليم، و تابليكي l'intégral pour prouver certaines inégalités وي. و étudier de la fonction composée f de x اللي كتكون معرفه بواحد البارامتر تي،
وهنا كتشوف لا ليميت هادشي السوم دو غايمان عنده علاقة بالسوم دو غايمان. étudier des fonctions et des suites définies par une intégrale bien sûr. Cinquième sous-domaine les nombres complexes كاع داكشي ديال les nombres complexes وربطو مع الجيومتري ترادوي داكشي مع الجيومتري. résoudre les équations de deuxième degré هادشي راه نتوما كتعرفو مزيان. résoudre des équations dont la résolution sera min تقدر تكون شي حاجه كاتريام كدا وترجعها للدوزيام وي. ابخي عندنا هنا لي غاسين انيام تا هما تعرف تحل هاد لي زيكواسيون دو لا فورم وداكشي ديال ترانسفورماسيون ايزيال الروتاسيون والوموتيسي والترانسلاسيون والكومبوزي تقدر تلقى روتاسيون مع لوموتيسي ولا الروتاسيون مع ترانسلاسيون اكسيتيرا. utiliser les expressions complexes des transformations easy pour l'étude des situations géométriques bien sûr. étude les nombres complexes dans la résolution de problèmes géométriques. دابا دوزيام دومين برينسيبال هنا وشوا يعطيك الاختيارات تختار على حسب. هنا يشوفوا ما عرفتش يقدروا يديروا على حسب الجهات اللي وصلوا ولا كان تفاوت في نفس الثانويه يقدروا دونك يعطيو التلميذ يختار ونبينا عليه السلام. لي كومبيتونس سيتي سون شوازور انتر سيل دو بروميير سو دومين او سيل دو دوزيام. دونك هنا عندنا لو شوا اما بين لاريتميتيك كما كتقراو هنا لاريتميتيك سيرتو البارتي 1 داكشي ديال البروميير باك فيه شي شويه ديال الدوزيام باك. ايوا وعندك من بعد هاد ليكواسيون ا اكس بلس بي اكس تساوي سي راه ديما كاينه في ليكزام هادي خصكم تولي عندك ميكانيك فهمتي ماشينال هادي مهاره تطلق في يديك حتى هي راه مهاره. دوزيام هي ستريكتور الجبريك الناس اللي داروا ستريكتور الجبريك كاع داكشي ديال ستريكتور الجبريك جروب ا نو كور اسباس فيكتوريال les opérations sur les ensembles. Utiliser le structure algébrique dans des ensembles, dans l'étude des structures d'autres ensembles, etc. Utiliser les propriétés caractéristiques de ces espaces vectoriels et celles de ce groupe. Reconnaître une famille libre génératrice et une base. Déterminer les composants d'un vecteur dans une base دوني دان اسباس فيكتوريال. فوالا غروسا مودو هادشي اللي عندكم ونتمنى لكم التوفيق وان شاء الله بالنجاح. ما تنساوش ابوني اشتراك في القناه واللي بغى يشوف شنو عندكم اكزاكتومون في الفيلوزوفي الفلسفه راني ديجا رميت فيديو. وتبارك الله عليكم والسلام عليكم.